السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عمرك سألت نفسك ليه البحر الأبيض المتوسط سمي بهذا الاسم؟ دعوت تسمية البحر الأبيض المتوسط بهذا الاسم لعدة أسباب. أولا، سمي بالبحر الأبيض لأنه سماء هذا البحر تتلون غيومها باللون الأبيض وبسبب مساحته الكبيرة. ويسمى بالمتوسط لأنه يتوسط قارات العالم، فمثلا من الشمال أوروبا، ومن الجنوب أفريقيا، ومن الشرق آسيا، ومن الغرب يربط بالمحيط الأطلسي عن طريق مضيق جبل طارق. ملحوظة: كان يسمى البحر الأبيض المتوسط قديما ببحر الروم. ومتنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. وبس كده.